شوية. والله راني مريض يا قدور. ومالك؟ والله راني الله مريض يا يشفيك. قدور، والله الله صدقني بغيت نجي عندك وراني مريض. الله يشافيك ان شاء ان الله. شاء الله تريح يا امين بوجمعه، ان شاء الله تريح. امين ان شاء الله. والله في قلبي بغيت نجي عندك يا قدور، والله ارواح راني امين مريض. بوجمعه، ارواح ارواح. درت العرس ولا مازال؟ قالوا لي دار العرس. مازال مازال. وقتها العرس؟ ها قريب ان شاء الله بجي. نجي عندك. انا شفت ابو خشبه وشيكور الطريق جاو عندك، حسبت صاي داروا العرس. لا لا مازال مازال. مازال شوي مازال. اما انا نجي عندك، نجي عندك. ارواح. والله كنت متوعد مع الشيكور الطريق بان نجي عندك، والله لاني مريض هذه الايامات صدقني ياه. ان شاء الله تريح امين بوجمعه وما كاين والو، ان شاء الله تجي. ان شاء الله نجي عند خويا ونبوسك. اسمع، ها هو راهم يشروا لك الكاوكاو ولا والو؟ والو مش ناكل فيه، قاعد يسمانا. لا ماكش تاكل فيه. خلاص. لا ياكل ياكل بعدين. لا لا كلوا كلوا. لا زين وا. ها كاوكاو. اسمع قدور. انا راني داير مسابقة للدمادات. ها هنيك الجديد. السلعة والحبه الخشينه. هاي حبه الخشينه هي تخيرت الرقيق. انا نضرب غير في الموسكه. الموسكه. اي ولا قصدي الى باقي لك 15 يوم على العرس يلزم لك من دروك تبدا تعلف. لا صغير يا سي مازال العرس وراه. ابدا تعمر، ابدا تعمر. تعمر القرعة، عمر القرعة. ولا قدوة تسقي عامر كنا كلها. ها يا ابو جمعه يا. ها يعني بديت نعمر انا. ها عمر لا تهمنا كل. وانت تجي عندي العرس يجي. جي تروح مرحبا. جي يا ابو جمعه جي ان شاء الله. والله مرحبا بخويا. ان شاء الله. هاي انا كي ندبر المراة انا نعيط لك. خلاص عيط لي ان شاء الله بربي. ان شاء الله ربي يوفقك يا ابو جمعه. ان شاء الله يا خويا قدور، ونتمنى لك الخير والله يفرحك. ان شاء الله ان شاء الله. والله يعطيك الذرية الصالحة ان شاء الله. امين امين. شتا هي الايامات الاولى هاك تعرف. هاو بس العباية. بس العباية. ما مجريه مسكين العباية بدون الوقاية، جيبوا لي النقايه. قدام هواية. سمعت؟ يقول امورك مليح وروح للعنايه وجيب دوايه. اسمع ولا تخص يقول لهم يعيطوا للحماية. واو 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 فقط الحماية المدنية. جيبها يا اخوي. لا الوقاية وجيبوا لي دوايه وروحوا للهوايه. كاش قال عندكم ولا والو قدور؟ عندنا غاي. كاينه كاينه هذا حاله. معليش معليش مليحة مليحة. الحمد لله من جات عند ربي. ها اللي جات من عند ربي كاع مرحبا بها. يا ابو جمعه. يا قدور خويا يا والله لا نبغيك يا قدور، والله نبغيك ونموت عليك. انا ثاني ربي يحفظك. وكان عندي اختي نعطيها لك. يا على بالي تم مروان كاع. مروان كاع ابو جمعه مروان كله. اسمع اسمع ابو جمعه ابو جمعه. وانت والله راكم في زوج نيه واللي يتحكك عليكم والله قد تخرجوا فيه. انا وابي ابو جمعه خلاد والله في زوج نيه. كي هذاك oui الابتسامة تاعو زينة حيه. الله يحفظك يا قدور اخويا. امين امين اخوي. الله يحفظك قدور، طلع لي في روحك يا قدور. في الامان عمي ابو جمعه، في الامان. الله يحفظك ابو جمعه اخوي. الله يحفظك. الله يحفظك. السلام عليكم. طلعوا لي في قدور، طلعوا لي في قدور. ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. ربي ان شاء الله. الله.